السلام عليكم المتتبعين ديالي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد. اليوم غنحط معكم التقليه، كتجي على هذا الشكل هذا وبنشاركها معكم وغندوز طريقه التحضير. صافي، بعد ما تسلقات ليا غندير معها واحد البصله، بسم الله، بصله، غنضيف البصله، غنضيف العطريه، نضيف هنايا واحد بصله كبيرة، غنضيف العطريه، خرقوم ديال العرق، ضامه ديال الزعفران، هذه زوينة، غير النص، درت فيها غير النص. انا شوية تاع المروزيه، غندير شكنجبير غير القياس، غندير شوية تاع البزار غير شوية، وغنضيف الزيت مع التقليه. عندي ما فيهاش الشحمه، كنت في ثلاثة تكون فيها الشحمه، غنضيف الزيت بزاف. وغنضيف دابا شوية تاع الملحة، واحد شوية تاع الملحة، وغندير المطيشه، غندير المطيشه محكوكه، واحد جوج مطيشات محكوكين، وغادي نبدا دابا تشحر مزيان. غادي نرجع معكم. غندير واحد جوج ديال الثومه غنحكم، هي بعد ما تشحرت ليا التقليه ديالتي غندير شوية تاع الحمص، غندير في المجمد، وغندير واحد شوية تاع الزيتون، زيتونات. ودابا غادي ندير واحد شوية تاع الحامض مصير، كيجي في التقليه غزال. ها واحد مصير، هذا واحد الطرف ديال الحامض مصير. وغادي نردو دابا الطيب ونرجع معاكم. دابا غنبلل، بسم الله. غنردو الطيب. هاي التقليه ديالنا كتجي على هاد الشكل هذا بعد ما طابت، كتجي غزاله، كتجيك المرقه ديالها معلكه، راه بالخبيزه وسميتو الخبز ديالنا حتى هو طيبتو، كيجي غزال غزال حتى هو ديال الفران. وكنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، الا عجبكم ما تنساوناش من لايك والتعليق ديالكم.